ايه رد فعلك لو عرفت ان الزعيم اللي اتربينا انه رمز الوطنية كتب بايده في مذكراته انه ادمن القمار والخمرة وخسر ثروته على ترابيزة البوكر؟ ولو عرفت كمان ان ناس من المؤرخين اتهموه ان كان قريب من الانجليز اكتر من الناس متخيلاه. الحكاية دي هتخليك تشوف سعد زغلول بشكل عمرك ما شفته قبل كده. لما اسم سعد زغلول بيتقال الناس فورا تفتكر بطل ثورة 1919 وزعيم الأمة والراجل اللي وقف قدام الاحتلال البريطاني، لكن الحقيقة ان في جانب تاني في حياة سعد زغلول، جانب صادم جدا وموجود في مذكراته الشخصية بنفسه. سعد زغلول اعترف انه وقع في ادمان القمار بشكل مرعب، وكتب في مذكراته: كنت اكره القمار واحتقر المقامرين، ثم رأيت نفسي لعبت وتهورت في اللعب حتى خسرت فيه صحة وقوة ومالا وثروة. الكلام ده مش مجرد تجربة عابرة، ده اعتراف كامل انه وصل لمرحلة ان حياته كلها بقت مرتبطة باللعب. كان بيتردد باستمرار على الكلوب بعد عودته من أوروبا، وهنا بدأ تعلقه بلعب الورق خصوصا البوكر. وفي مذكراته وصف أيام كاملة كان بيقضيها في اللعب لساعات طويلة جدا من الصبح لحد آخر الليل تقريبا، وقال إنه كان بيتعصب جدا وقت الخسارة وإن اللعب سيطر على تفكيره بالكامل. لكن الصدمة الحقيقية كانت حجم الخسائر. بعض المصادر التاريخية ذكرت إن خسائر سعد زغلول من القمار وصلت لحوالي 34,550 جنيه وقتها، وده رقم مرعب بالمقاييس القديمة، لأن الجنيه المصري وقتها كان مربوط بالذهب وقيمته الشرائية ضخمة جدا. وتقديرات اقتصادية حديثة بتشير إن الرقم ده يساوي اليوم على الأقل عشرات الملايين من الجنيهات المصرية، وبعض التقديرات ممكن توصله لما يعادل أكتر من 150 إلى 300 مليون جنيه مصري حاليا حسب طريقة الحساب والقوة الشرائية للذهب وقتها. الخسائر دي خلت سعد زغلول يغرق في الديون واضطر يبيع بعض ممتلكاته وأراضيه، ومن بينها مزرعة كبيرة في البحيرة. لكن الجدل حوالين سعد زغلول موقفش عند القمار والخمرة بس. المؤرخ عبد الرحمن الرافعي كتب ان سعد زغلول بدأ حياته السياسية قريب من الانجليز، بل ومتزوج من ابنة مصطفى فهمي باشا، واحد من اشهر السياسيين المقربين للاحتلال البريطاني وقتها. وفي بداية حياته السياسية سعد زغلول كان مؤمن بفكرة الإصلاح التدريجي والتفاهم مع الإنجليز مش الصدام المباشر معهم، وده خلى خصومه بعد كده يتهموه إن ما كانش ثوري من البداية، وإن تحوله لرمز شعبي جه لاحقا بعد النفي وأحداث ثورة 1919. وفي سنة 1924 بعد اغتيال السير ليستاك الإنجليز فرضوا شروط قاسية ومهينة جدا على مصر، وساعتها حكومة سعد زغلول استقالت بسرعة، وده زود الهجوم عليه من خصومه لأنهم قالوا إنه هرب بدل ما يواجه. لكن رغم كل التناقضات دي فضل سعد زغلول عند قطاع ضخم من المصريين رمز للاستقلال الوطني، لأن الناس وقتها شافته الراجل اللي قدر يوحد الشارع المصري ضد الاحتلال. وعشان كده شخصية سعد زغلول تعتبر من أعقد الشخصيات في تاريخ مصر الحديث. زعيم شعبي ضخم، لكن حياته الشخصية مليانة صدمات. وطني قد ثورة، لكن تاريخه السياسي فيه جدل كبير، وراجل هتفت الناس باسمه، بينما هو بنفسه كتب اعترافات لو سمعها ناس كتير وقتها كان ممكن ينهاروا من الصدمة. والسؤال اللي لحد النهاردة محدش متفق عليه: هل نحكم على الزعماء بإنجازاتهم ولا بحياتهم الشخصية وأخطائهم؟